ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين गूंगी होगी आज ज़बां कुछ कहते कहते गूंगी होगी आज ज़बां कुछ कहते कहते हिचकचा गया खुद को मुसलमान कहते कहते ये बात नहीं कि मुझे इस पे यकीन नहीं ये बात नहीं कि मुझे इस पे यकीन नहीं बस डर गया खुद को साहिबे मुसलमान कहते कहते मुझे एक वक्त नमाज